السلام عليكم سي ابراهيم. سي رضوان. كي داير؟ الله يبارك فيك. شي مزيان؟ الحمد لله. بغيت نسولك السي ابراهيم على هذا العقار هذا، اللهم بارك، هنا في ايمافوني. واش هاد الناس اللي خداو هنا، واش هاد كي داير هاد الاستثمار عندهم هنا وهاد الايرو وهاد الشيء؟ شحال بعدا الاثمنه ديالها؟ شحال تباع؟ شحال كتلصى؟ تقريبا لما سمعت شي 500 400. بحال هكاك. واش عرفتي دابا بشحال دايرين الشقق ولا لا؟ لا ما نقدر عرفتش. نقول لك نصدمك. انتم الاخوان غادي نخلي لكم هاد ال lien هنا باش تشوفوا الاثمنه. هنا واصلين الشقة 1.5 مليار، 900، 950، 2 المليار على حسب المساحة ديال هاد الاستثمار. تقول لي راجع، اكيد راجع. واش كاين شي راي بحال هادي؟ ما كايناش حتى في دبي. donc شنو تيخلي هاد العقار يرتفع بهاد الاثمنه في مراكش؟ هو الطلب الكثير. مراكش حاليا اللهم بارك عندها واحد la demande exceptionnelle، سواء في ال centre سواء في les villas، ça dépend. كاينين الناس تبارك الله des investisseurs تعرفوا يستغلوا l'investissement وتعرفوا فين يحطوا الفلوس ديالهم، وكاينين الناس اللي عندهم.